السلام عليكم، مرحبا بكم اليوم في القناة ربة بيت. غنصوب لكم العصير بالبنان والفواكه الجافه. غنحتاجو 7 التمرات، وغنحتاجو شوية ديال اللوز والكركاع والبنان، وغادي نديروه في الماكينة. غنخوي اللوز والكركاع وغنزيد عليهم ايطرو ديال الماء، وغادي نطحنوه بلا السكر بلا حتى شي حاجة، وغادي نطحنو. دابا غنشعل ال Moulinex ديالنا، ما كنحتاجش فيه السكر، ما تديريش فيه السكر، اللي بغى السكر يديرو. والعصير ديالنا واجد، والصراحة زوين هذا العصير هذا، الا بغى بنادم يصوبو في رمضان يجي زوين في رمضان ان شاء الله الرحمن الرحيم. والصحة والراحة، وشكرا بزاف، وما تنساوش تشجعوني.